السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم اخوتي غادي نديرو لعبة كايفينغ. وقبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تحط واحد اللايك وتابونا في الشين، كنت تابوني ان شاء الله نوصل 50 ابوني في اسرع وقت. يلا نبداو في الفيديو. فاوكي الدراري، كما قلت لكم اليوم غادي نديرو لعبة كايفينغ. اول حاجه غادي نقول لكم التعديلات ديال المنطقه واش درت خلف الكواليس. اول حاجه الدراري درتها اصلا، اول حاجه درتها عدلت الدار شويه. يعني قلتها لكم، اكيد تلاحظوا هذه حيت كنت كنجمع الاكس، كنت كنجمع الاكل شويه ونفجر انا كريبر. درت شويه سقف بهذا سلاب كابلستون. وتاني حاجه درتها حيت شو كان شويه ديال ليفز، يعني هذا السيد اللي كان هنا بحال هذا كان حيدتو صافي. وبعد درت شويه الزجاج هنا وصافي. وتاني حاجه طبخت الاكل، يعني طبخت الاكل خلف الكواليس، يعني ها هو. وجمعت هاد الايرون اكيد للرحله الكهفيه، حيت ندير واحد الرحله الكهفيه شي صعيبه. وجمعت ليا الدورو، اكيد الدورو اهم حاجه. فاوكي غادي نحطها هنا. فكما قلت لكم الدراري غادي نديرو رحله كهفيه. بحث عن الدايموند، فان شاء الله غادي نلقاو دايموند، يعني نلقاو الدايموند. فيلا نستعدوا. السيف ديالنا بالكاكس واكس ان شاء الله نلقاو اليوم ماين شافت. اهم حاجه الا قدرنا نلقاو ماين شافت ونشوفل هنا. والاكل عندنا ناخدو مازال. انا كاع ما طبخت هذا اصلا، هذا اللي عندي اللحم كان عندي 18 ولكن ما طبختوش. صافي دابا نطبخو، نحطو في الفرن هنا. الباب امين اللي يجيك الوحوش. صافي دابا هو كيطبخ. وجنز مازال غنشد الخبز هنا باش الا زال ليا هاد الاكل هذا. ونهز معايا هاد الايرون، نهز معايا الايرون باش الا مثلا احتاجيتو ناخدها غير نص ستاك، باش ناخدو كاملو. يعني نحط هذا شويه باش حتى الا متت يبقى شويه الايرون. ناخد معايا البلوك هنا. ضروري تستفوا الانفنتوري ديالكم. والخشب ضروري، الخشب باش تقادو كرافتينغ تيبل وكتعرفوا. وصافي البلوكات كلشي جاهز. يلا ليتس جو، حنا جاهزين رحله الكهفيه. وصافي الدراري يطبخ لي هذا الاكل، حيت انا يطبخ لي هذا الاكل الدراري ونرجع لكم، حيت انا الخبز ما كان طيقت بيه، كيبقى يجوع دغيا. ويب فكي الدراري اخر وحده، يعني صافي كافيني تسعود. صافي الدراري دابا هذا كنخليه غير في الكواليس. نديرو ستيتينغ باش حيت انا كنت حاطو بيسفول. ماشي هادو بيسفول حيت كنت كنصور، خفت لي يجيني مثلا شي واحد يجي ينفجر عليا بحال كريبر. يعني هاكا الدراري. تاني حاجه جمعت لها شويه الخشب، كتعرفوا جمعت لها شويه الخشب باش يعني باش ما نحتاجو كرافتينغ تيبل. فيبا الدراري غادي نشوف ليا فتح الحاجه الخايبه، حيت هاد المابا انا نلعب فيه ما فيش فتحه تاع الكيف. ما عندناش فتحه تاع الكيف، يعني البويا ملي يرسبنا هنا فيه يعني ماشي مزيان. كما كتشوفوا دابا درت هذاك السقف، وان شاء الله نعرف كيفاش كتصاوب الكامفاير، نعرف كيفاش كتصاوب الكامفاير، وان شاء الله نقادو لكم. فاوكي الدراري غادي نشوف لكم فتحة على الكيف ونرجع لكم. اندرمان اريد اندربيل. ما عادش نضرب وحداش حتى كيسلخ.
فيبقى نشوف لي فتحة الكهف وصافي. انا الخايبه في هذا الموضوع يعني خايب حاجه توقع لي حيتاش ما عندكش فتحة تاع الكهف. تخيل جبت معايا الشافل باش نحفر درت ونشوف لي فتحه، فدابا ما لقيتش لي فتحه، فدونك نشوف لي فتحه حدا هذا. وكاينه فتحه تاع الكيف تاع ديك الحلقه، ولكن ديك الفتحه ديال الكيف تاع ديك الحلقه ما كانتش، يعني كانت غير جهه وحده، جهتين عفوا. فيعني احفر بالشافول ونقص في الفيديو ويب صافي. فيبدا نجمع لينا شويه الديرت، يعني كيفية البلوكات مثلا. يعني حنا في شي غرفه مثلا ناخذ لنا الديرت. هدا نقول لكم واحد النصيحه، ما تمشوش للكافي ما كانش عندكم كرافتينغ تيبل والخشب وستيك، يعني تحتاجوا ما تعرف البيكاكس ينكسر لكم. يعني هادشي اللي كنت تبحث على الدايموند، يعني ماشي ضروري في البدايه ديالك. جمعت لي بزاف ديال الديرت جمعنا. فكاين حتى الديرت هنا ما نحتاجو ستاك كافي ليا. وكذا بركة الله ناري نسيت ما نهز معايا السرير. حتى السرير ضرر شويه نهزو ونرجع ليكم. فيبدا بالليل غنتسناو، يعني دابا الغروب الشمس تكون وصافي وغادي نعسو. ضربوا واحد نعسو صافي. اوكي يلا دابا حنا غادي نهبطو كهف تشعبه، يعني ما غاديش نهبطو نحالف نطلبوا الله حاني حالفنا شويه الحظ. خصك في هاد شويه د الحظ شويه. فوكي نمشي لديك الكهف، ديك الكهف اللي شفت ديك النهاراتي ناخذ منه شويه الفحم. فواغي ما كتشوفوا الدراري وتيمبل ما نمشي ليه اليوم، محتاج حتى الحلقه الجايه. كما غنشوفوا دابا بعدت على الكهف، بعدت على الدار. غادي دابا نديرو كهف تشعبي. ما غاديش نشوف ليا شي كهف حيت ما مستحيل تلقى كهف دابا. غادي نقول لكم واحد النصيحه، مني مثلا تكونوا مثلا يلا غادي ترسبونو ضروري تلقاو معاكم كهف وتبنيو حدا الدار تاعكم. فهاد الحاجه ضروريه. ياب كون كانت شي تكمله تاع الكهف ماشي مشكل، كان ما عنديش دابا الكهف. طيب نجي شويه ناخذ شويه الفحم من الدار هكا، وناخذ الفحم حيت ضروري غادي نلقاو. يب صافي هادشي اللي بينا. فغادي نحفرو بهاد الطريقه هادي. يلا بهاد الطريقه ان شاء الله ما طيحش علينا. تخيلوا دابا الدا يطيح علينا اللافا. طيب اوكي لقينا شويه الفحم يفيدنا. اوكي بغيت نحطها يعني حطها انا ايزي، يعني هذا مش مشكل ايزي. نزيد شويه الفحم كما قلنا، ودي ضروري الفحم ما تعرفوا ما تلقاوش، فيعني ضروري. ويب
فالحاجة بغيت نقول لكم الدراري بلي يمكن يعني اذا كان لاحظوا الزومبي بغيت نقول لكم يعني يعني شي حلقات ما غاديش نديروهم حيت يكون عندي يعني شويه ما حيت ما تعرف تصادفني القرايه. يعني دير القرايه الاولى الا كان عندك شي قرايه الدراري، يعني مثلا انت كانت عندك شي قرايه خصك القرايه تسبقها هي الاولى حيت انت كتعلم فيها، ما تسبقش هاد التطبيق هذاك الاول. فيعني خصك تسبق القرايه، خصك تسبق التعلم. فيعني ما غاديش يعني شي حلقات ما غاديش يعني بحال والو ما غاديش ندوزهم. الا كان عندي كان عندي مثلا القرايه او ايرون يفيدنا. ايرون كيفيد بزاف الايرون. كاين كاف هنا. كاين كاف ياه كاين كاف. ريفين او ماي جاد ريفين. او ماي جاد ترى لقيت ريفين. والله يلا الزهر عندي يعني تمام التمام. يعني نبنيو بالطريقة هذه كما كتعرفوا. حتى نبنيو بالطريقة باش نوصلو الطورتش هناك. وكاينين وحوش بزاف. غادي ندير هكا انا بطليهم. نسيت نجيب معايا بوكيت ديال الماء، ما عادش نجيبها من الدار. فيب هادشي اللي غادي ندير. غادي نقادها دابا. يعني شتو الدراري فين كتحتاجو كرافتينغ تيبل باش ديرو كرافتينغ تيبل وصافي. يب نديرو كرافتينغ تيبل. خرج لنا كرافتينغ تيبل ونحطو كرافتينغ تيبل هنا ونقادو فيرنس. يعني فيرنس هنا حيت ما عنديش ناخد تاع الدار. حيت تاع الدار كيتعبني شويه. ان شاء الله دير نصاوب بلاصه فيرنس اللي كيدب لينا الموارد. يب نحطو الفيرنس هنا. يب ونطبخو الايرون عندنا هنا. يبا الدراري غادي يطبخ الفرن، غادي يطبخ يعني يطبخ الايرون ونرجع لكم. فيبا الدراري دابا هو طبخ الاكل ديالنا. الاكل ديالنا استغفر الله. طبخ الايرون. شو الكرافتينغ تيبل نديرو بوكيت. نبدلو بوكيت يعني بوكيت هذيك تصاوب هكا اللي ما عارفش يعني. والبيكاكس باش نكسرو هادي نكسرو هنا. نحطو هنا بلوكات ديال الجرانيت. ف نكسرو هادو. اسمحوا لي الدراري قصيت في الفيديو حيت كان عندي واحد الغرض. فيعني لك هنا يس دايموند يس ولكن باش كيفاش نهبطوا ليه؟ كيفاش نهبطوا للدايموند؟ تدرو الدراري ما شفتوه، حق الله ما شفتوه. استغفر الله. بداية حلوة ديالنا زوينة. اجمل بداية درتها في الكيفين. يس فوق بغيت نبني الطريق. جاك الدايموند جاك تا ما عندي انا وقت الوحوش، عندي وقت الدايموند. تجيب بلوكات هنا. مشكلة دايرة مد فراسك مشكلة. وريفين باقي يعني مستحيل تموت مستحيل. دير هكا
فيب ندير هكا. دايموند دايموند دايموند. يس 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 يس. اوكي اول دايموند، ولكن غادي نطيحو. كيفاش نطيحو؟ لكن كاين بعد. او ماي جاد صعبة هاد يعني صعبة شوية هاد المهمة. خفت لا نطيح ولا شي حاجة بحال هكا. كتعرف وقت توقعي دايموند دابا مزيانة. يب غادي نطيحو على اي حاجة، على اللافا نموتو. لا سحب لي واش غادي لا دايموند لا. فايب بيبي منموتوش. اح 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 اح. لابس لازولي لابس لازولي الدراري لقينا لابس لازولي. يعني اللي ما عرفش لابس لازولي ديك اللي كنطورو به. فايب كاين سبايدر هناك. يلا اجي يلا موت موت. يلا برا خليني اغار انا والدايموند. يعني كيفاش كتخدد الماء؟ وكيف نعود داك الدايموند؟ بقى الدايموند كاين باقي الدايموند. غادي نديرو هنا بحال واحد السد باش ما نطيحوش. يس تحققت الامنيه ديالي. دابا نديرو فول ارمر دايموند، يعني فول ارمر دايموند الدراري. لا لا كيفاش دابا غادي نديرو نسيطرو على الامر؟ رد ستون ما عادش نحتاجو يعني ضروري. لا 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 لا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله على بركة الله. جيب الدايموند جيب الدايموند ديالي جيب. كيما عاد غادي ناخذ هاد البوك. بغيت نديرو ليه هكا هكا هكا. لا ما بغيتش انا نحيد، بغيت نحيد هادي. يعني هاد الدراري كما كنقول لكم دائما بعض الحلقات ما غاديش ندوزو حيتاش يعني انا قيلا يكون عندي القرايه. فيب القرايه الاولى نديرو هادي هنا نديرو هكا. لا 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 بيتنا الماء كيفاش خصني ناخدو؟ اوكي ديت دابا الماء. يس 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 يس. اوكي الدراري في هاد الحاله كديروا هكا وكتاخدوا الماء ديالكم باش يتحول لاوبسيديان. كتاخدوا الماء يا بهاد الطريقه هادي كيديروها بزاف ديال اليوتيوبرز. فيب دابا الدايموند مؤمن. ناخدو هاد اللابيس لازولي شويه يعني كيفيد بالتطوير كيعطيك ليفل. شعطنا 4 ما كافينش 4. او دايموند الدراري دايموند بالهبل. اوكي ناخد الدايموند باش ما يطيحوش باللافا. نديرو التورتش هنا. لا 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 نو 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 لا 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 لا. شوف الغباء شوف الغباء شوف الغباء. اخيرا نديرو بحال هكا كسد يعني باش الماء ما يجبدنيش. فيب نديرو هكا
شحال عندنا من دايموند؟ باقي خصنا الدايموند، ما كافيناش، يعني نديرو خصنا نديرو فول ارمر دايموند باش نستعدو. كل شويه فين كاين الدايموند؟ ما نخليو حتى شي بلاصه ما فيهاش الدايموند. لا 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 بهلال، لا البهلال. طيب نوقفو فوق البلوكة. لا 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 لا. اوكي الدراري غادي نطلعو دابا للبيت باش من يعني كاع ما كنت تسحب لي واش الريفين كاينه فوق المنزل ديالي. تخيلوا انت كنت كتقلب على كاف وريفين كاينه غير في يعني كاينه تحت الدار ديالك. تخيلوا دروكا تخيلوا دابا يجي شي كريبر نزو الريدستون يفيد الريدستون تنصاوبو بيستون. جيب الريدستون. اوكي جيب الريدستون. خايف دابا انا نجي ريدستون نبقاو نتبعوه حتى تكون شي لافا. نديرو شمعة هنا تفيدنا. شحال عندنا من دايموند؟ 7. اوكي موارد زينة يعني ما بيهاش فيلا يعني فين كاين حنا الدار ديالنا. يب تما. فاوكي الدراري غادي نطلع لكم حيتاش كاين ممل شويه ونرجع لكم الدراري. فاوكي الدراري قربنا مازال. فدابا نشكركم على 18 ابوني يعني شكرا. نوصلوا 50 ابوني ان شاء الله على بركه الله. ندير هكا واش لا كنت غادي نموت. او ماي جاد عطيتها في الهضره وكنت غادي نموت. كنا جبت معايا جولدن ابل كي ما عنديش الجولد. ان شاء الله داخل في كواليس غادي ندير مثلا كتعرفوا غادي نجم ندير رحله كايفينغ ان شاء الله كما قلت لكم حيتاش ما غادي ندير بزاف ديال الحلقات. وكنقول لكم دائما الدراري اللي ما شافش الحلقه الاولى يمشي يشوفها حيتاش طويله شويه وفيها شويه الحماس. فيب ندير الشفت. ندير شمعة هنا. طيب اوكي فين نبدا؟ اوكي هناك لا مشكله. اوكي الدراري احنا بلوكات مشاو وبقي اوكي ماشي مشكل. عندنا باقي صوت زومبي شنو بيت انا عارف انفنتوري. اوكي عندنا دايموند. مشكلة الدراري الدايموند غادي نديرو بيه. انا عارفش ندير بيه ولكن هاي كاين زومبي غادي اشرد نمشي. شنو هذا ستون شبيك امين رادك راس ستون. اوكي تخيلوا يعني ريفين تحت الدار ديالي يعني وانا كنقلب على كيف احسن ريفين. ولكن كون كان عندنا شويه الحظ احنا محتاجين الخشب علاش كنبدرو. فيب تخيلوا واحد كيقلب على كاف وعنده ريفين تحت دارو يعني تخيلوا.
فقولوا يا الدراري الى عجبتكم الحلقه ما تردي معايا واحد اللايك وتابونا فاش نقدرش ابوني. يعني كنذكركم يعني كاينين لي في بزاف وشي وحدين ما كيديروش لايك ولا ما كيتابوناش. ويتش اني جاي اني جاي اني جاي اني جاي اني جاي اني جاي. ساحر الدراري ساحر ساحر يب ساحر اني جايلو. ياي اني جايك. هدا التورتش ناكل ليه. وكان عندي البو كنت جبتو هاد الشوت. ساحر ويتش عطيني نص الدمج. لا لا عطاني سنت هيلف. وي عطاني بوشن سنت هيلف. يس فاوكي يعني ندير نحلة ندير نغطي بالخشب يعني يعني انا عندي يعني عندي هنا ريفين فنغطيو هنا ب فيبقى الدراري قلت لكم غادي ندير هكا يدو. دايما نقول لكم بلي هاد السلسله راه غادي يكون فيها تصاميم غادي يكون فيها ابداعات يعني ماشي تصاميم مثلا في المنطقه. فيب ندير هكا يب دابا سميتو لخبطناها ممكن دابا ندوزو الدراري هكا نحطو الاغراض ديالنا هنا. لكن محتاجيتوش اصلا انا بزاف ودرو غنحطهم هنا يعني لا بلاتي الاكل غنحطهم هنا ياك داكشي الحديديه. دوك الماء نحطها هنا لا الخشب خصنا نحطو هنا يعني ادوات الخشب صوف نحطو هنا هكا. يب الاكل نحطو هنا الفحم نحطو هنا الموارد غادي نحطهم هنا يعني معزولين ريدستون دايموند. هذا نادر يعني هذا سنت هيلف نحطو هنا وفرنس نحطو هنا. انا دابا الاغراض ديالي هنا يعني ايرون يعني محتاجيتوش بزاف نجمع بين هاد الايرون والخشب هنا والكبلستون هنا والديرت الصندوق غادي ينفجر. ويب الدراري قلتولي غادي نوريكم كيفاش كتصايب هادي تاخدو ديك البلوكه ديال انديسايت يعني هذيك شويه هذيك اللي فيها البيض هذيك بيضه كامله وفيها شي نقاط كحلين كتقادها والستيكات يعني ستيك وانديسايت في التحت بلوكه لا سلاب انديسايت. ندير ناخذ الدروع ياب فاوكي الدراري ما تنساوش الا عجبتكم الحلقه لا تنساوش تحطوا واحد اللايك وتحطني شي كومونتير مثلا خليتي حاجه في الكهف وما تنساوش تابونا في القناه نوصلوا 50 ابوني ان شاء الله في اقرب وقت. ويلا بيكس.